يا حبذا لو هند رستم كانت جزل شاعر وضل، كانت هتبقى الحل لرواية نجيب. لو كانت تحية بتعرف الغيب واللي جاي، كانت هترقص على الجراح النار تطيب. يوسف يا وهب ازاي عملت كاريزمتك، رد اسماعيل على الاسر قال له بهمتك، ضحكك معايا تضحك الناس او نموت. احمد زكي كان لسه كتكوت في القفص، رقص الهوى على شعر امه وعشقته، شافت بعينه الفن فاتح سكته، قالت يا ابني الناس مصيرك حبهم. يا بليغ يا حمد الست كانت كلهم او كلهم للحب سيرة بتتفتح، فاتن حمامة بتتدبح من الغنوة لجل عيون عمر. هو القمر نظرة سعاد او سعاد هي القمر، تمر السمر فيه الهوى طرحت عيدان وجاهين، دوا للقلب والناس والبلد. يوسف شاهين نسمة ولد للفن جاي يغيره، تعرف يا فوزي أباظة ايه بيسهره دار العيون. بص رشدي وقال يا كون اهو جه زمن اتهد فيه، الحب ايه غير سحر قال عن الظروف، رجعت له سامية بخوف عليه من حبه فيها وعشرته، خد منها حضن الارض للوردة اللي فيها. صدفة عدى حليم قطفها وحطها في جيب الجاكت، لما اهداها لزبيدة جوه حضنه وراح بكت، اشتكت شادية لصلاح والضحكة اكبر من منى، قلت لك بطل غنى. معرفش كنت يا ناس انا الاعتراف بقى، معرفش كنت يا ناس انا مغرم وعاشق للقديم، ولا الجحيم الحالي خلانا انسحب من الدنيا والناس والزمن، كمن كانت تمن روحه وخبى جروحه في الغنوة. شربت القهوة ثم مشيت ولقيتني فجأة سألتني سؤالين، كان القديم في المين ولا القديم كان مين؟